Part 2. واش الصاد؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ نتمنوا تكونوا بخير على خير. مرحبا بكم في قناة اسيا ستايل. اليوم ال vlog ديالنا والفيديو ديالنا spécial، شي حاجة جديدة جبتها لكم هذه المرة ومن العروبية بن حمد. كيف ما بارطاجيت معكم في الجزء الاول، قلت لكم باقي الاجزاء هما كيحماق على البادية وكيحماق على الطبيعة وعلى الاجواء ديال العروبيه، surtout في عروبيه بن حمد. واو، شي حاجة اللي سوبر واعره. شكرا بعدا على التشجيع ديالكم. ال vlog راه طلع صاروخي، الحمد لله. راه ما كنتش متوقعه داك النسبة ديال les commentaires والنسبه ديال les likes والنسبه حتى les vues. شكرا لكم، وحتى النسبة ديال les abonnés تزادتني بفضل هذا الفيديو هذا اللي اول مرة درتو على قناتي، قناة اسيا ستايل bien sûr. ومرحبا بكم المتتبعين الجداد ديالي. ما تنساوش اللي دخل جديد يتابونا ويشترك باش يبقى يوصلكم ديما الجديد ديالي. شوفوا معايا الطريقة الخلابه الرائعة ديال الجزء الاول والجزء الثاني والجزء الثالث، donc des parties اللي غادي نبارطاجيهم وغنخليهم لكم مفاجاه. ما غاديش نحرق المراحل. كل مرة ان شاء الله غادي تشوفوا معايا شي حوايج كيفاش يا لاله مولاتي نطلق مع الصباح مع مول بير وضرباتني الفيقه بديك الخلعه، مدهشره، ما عقلتش على راسي. هزيت التليفون، خاصني نصور ديك اللقطه، ما خاصنيش نضيع. كيفاش كيخبزوا الخبز في الصباح وكيفاش كيطيبوا فيه النور، واحد الطريقة اللي spéciale avec الطريقة ديال مرات خالي اللي وراتني. ولا فين تبان شوميشه؟ واهلي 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 واهلي، فين تبان؟ فين تبان؟ يلا يلا يلا، let's go. نسقوا بالماء. سيداتي. داير البير. نجبدلو من البير. عمروا البوديزات كيما كيكايا، وهاد المويعنات البقيرشات. خرج خايب حيدي. وكان نحشيهم في الفران. صباح الخير، كي صبحتوا؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ كي نشوف مرت خالي واش طيبت الخبز ولا باقا. فقت مقلوبة لاني خصني نصور هذاك المنظر، حشومه. Voilà. تشوفي النوضه بكري. صافي. صبح الخبز مخبوز. صافي، الله يعطيك الصحة، صافي. صافي. كوني هانيه. زيدي ترمي الخبز، زيدي ترمي الخبز. والله تنقلب لكم الخبز كامل. ها؟ غنقلب الخبز كامل. نعم، تضحك عليك هاد حامي هذا بعدا. حامي. اش كيقولوا له؟ الفران البلدي. الفران البلدي. تبارك الله، الله يعطيك الصحة. إنه الخبز راه هي ديالتي. والبقرة خاصها حنا عطينا البقرة. الله الا من داك العام وانتم كتقولوا لي دابا نعطيك البقرة. رقيه ضحكت عليك. يا عقلي في عقلي. بغيتي منك ليا غادي حيد ما بغاتش تمحنا، غادي حيد ما بغاتش تمحنا. علاش تمحنيها؟ تعرف ترمي لي فيك الفران، لا زادت ترمي لي دركا يا ندبروا ليها. الرمي. صباح الخير. صباح النور، لاباس؟ الحمد لله. باقا غترمي وحده اخرى. حيد خيلك على وحده. هاي هاي، يعطيك الصحة، شوية. ها. بشوية. عادي عادي. انا دابا غادي نرمي شي خبزه، بلاتي اريا الرمي. حيني تلا عندك الصحيحه، عيني يا بنيتي، حطيها حطيها. يا بسم الله. حطيها من شوفوني هاك. حطي. شتي سيري. بحال سيري. هكا. يلا سيري بحال هكا، يلا سيري حطيها سيري. هكا. ها يلا حطي حطي، عومي ها عومي، حطيت ها حطي حطي، عندك سخون عندك حرقي نحط، حرقي نحط. معزلك، واو. شدي بحالك شدي حطي رقيه، غادي الخبز يبرد. هادشي سخون. حطي علقه الماكينة، الله يرحم بوك. اه. هايدي ما عرفتيش. اه. لا لا، حيدي. وراه ما عنديش l'espace فاش غنحطها. خاصني يكون كان عندي على المهم تشوفوا. حيدي، بعدي منها بعدي منها، تعال تعال. اجداني نتزوج في العربيه. ايوا حيدي، لا تفكريش عليا، قولي لها عدتي. حيدي، لا تفكريش عليا. لا، شوف شوف البير اللي كنا تنسقيو منه شحال هذا، والله الا هو هو. تعالي بعدا الصقوري تتقفل. ها. نقفل اينور هربتيو هذا الفران. دابا تتفزقي هاد الشيء بالماء. تفزقوا بالماء. سيداتي. داير البير. اييه. نجبد له من البير. اييه. ونكبوا عليهم على هالخيش. اييه. تسبي الفران. اييه. نسخف لي واحد. عمرو البوديزات كيما كيكايا. وهاد المويعنات اللي بقى يرشات. واش خايب حيدي. وكان خفايل عندي. نخشيهم في الفران ملي نبغيو ندقشو بيهم. تا كطيب الفران. بغينا نتوضاو ثاني من الفران، ماشي نسخنو على البوطه. العافية كاينه كنخشيو الماء ملي نبغيو الله ندقشو. يعطيك الصحة وصافي. وملي نبغيو نتوضاو. صافي سيداتي، هادشي اللي كاين. الله يعطيكم الصحة. هذا هو الفران، حنا ما كنقولش النور، انا كنقول الفران تاع الوقيد. الفران تاع الوقيد. حاشا. ويلي الله الا الوقيد وباقي صابر تبارك الله تيصبر. تاع العود زين. الله الا تبارك الله. يا ماما تاخذ جوز. مال هذا؟ مال هذا؟ شنو ملي كتكون الشتا شنو؟ نغطيه بالميكا. اييه. باش ما يريبش ليا. هما اللي تدوز، هما اللي تحيد الشتا نبغي نخبز نحيد الميكا نطرفها. تبارك الله، الله يعطيكم ويبرد الصحة. الفران ونحيد الحديد ويبرد الفران تكون الشتا. على خبز عندي كيطلع. ثاني نغطيه. ولكن الله يعطيك الصحة الخبز كيطلع هو هذاك. امين بنتي امين. ودابا جربنا الحليب، جربنا الفران. لا ماشي ما قدرتيش الفران بالجيه ما مقاداش فين ترمي. ايوا الجيه ما مقاداش هكاك، لا يبان لا يسحب لي انا ما حادقاش. حاد الجهة اللي صغيرة. هكاك حقرتي عليا، خليتي لي بلاصة صغيرة. وراني خاطر ثاني الاخر ما تقديش على هاد الحديد كون كان الحديد زين. ايه. حقره والحديد محاط مسطح. في سبيل الله، في سبيل الله، في سبيل الله. واش هادي تيقولوا ليها السواك ياك؟ هذيك نقولوا ليها المشماشه. المشماشه. سيري صاك لك الرمانه بعداك الرمان ندلي راه. ايه تبارك الله تبارك الله. هذا كترضحني هادي وطيحني في البيع عندك. ياي شو الكرم، رمان هادشي في الارض. الربيع هذا درو. إنها شجرة الرمان من زاغورة إلى طنجة. واو. دابا هاد الرمان طيب ولا باقي؟ باقي. حتى شهر 9 عاد كيوجد تبارك الله. اللهم صل على النبي. الجو كيفاش كيكون في الصباح غزال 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 غزال. الله الا شهوة منه. راحة نفسية. لا كوني هانية. صح صعيب هاد البيع. هنا ملي كيوردوا البهايم فاش كيجيو في العشية غداوهم دابا. بقرة جميلة. تعال تعال تعال. No no. باغا تنطحني كل ما كانت مربوطة. شفتو؟ تعالي لا تخافي تعالي. شو الاخر؟ شو الاخرى؟ 65 51 حاضرة. ها واو دابا كتقلبي فيه ولا؟ داك كنقلب فيه وغادا نجبدو طيب باش نفطرو ان شاء الله. شوفوا شوفوا الحداقه ديالتي تمحن صراحة. شوفوا الحداقه ديالها. ويي راه عرفتي فقت بكري وتمحنت. فاقت بكري وراه خبزت وها هي قادت. واش غيدير الواحد؟ ما عليكش. فوق سلوقيه طلق سلوقيه. هاي هاي. هنا يتم رمي الخبز من الفران إلى الطبلة. بلاتي. لا هي خبزي وعاد فرعين امتي عين كيصوني انت. يا والله علاش غنقول لكم اش غنجرب قلبتي هادي؟ قادي عقد. هادي باق. العين. ياك. خمسة باق شحال هكا. صافي، الله يعطيني الصحة وصافي. يعطيك الصحة وصافي، كلشي. والله الا تمحنت. هاتوما لا ما بغيتوش تجوجوني هاد العام. صافي العام صافي ان شاء الله، العريس طالع انا ما بغيتيش. صافي كوني هانيه. تعاوني التوجيه، ديروا الاولاد، ديروا المحل، الله يسهل عليكم. ياك اخويتي. ياك اخويتي. ياك. خير نعطيو غير. لا والو، ونولي نفيق ونطيب الخبز انا. لا الفيق هنا ما خليكش بحال ديال الخبز، ما ينكرفسك يدير التربيز. الله يحفظك ليا. شحال فيني غادي ندير معاك شي حاجة خايبة. الدار غتكتبيها بسميتي ولا لا؟ ها؟ الدار غتكتبيها بسميتي ولا لا؟ الدار لا، الدار ولا نكتبها بسميتك، راه قول لي نطلعها، ما بغيتش نطلع فيها، باغا ناخذ نقولوا على كتافه. يا الله يعطيك الصحة. والله الا اش غنقول لكم، احسن عدوزه في العالم. احسن يا خويا. والله ما نلقى بحالها. شوف الهضرة اللي تتقول. ولي سيري صوفي على شتي؟ حسابك. يلا الله يعطيك صحيحتك. سمعي. انا بغيت لك فيلا في الجنة ان شاء الله. ان شاء الله. دارنا لهيه. دابا ملي غندوز انا غتركلني هادي. لا لا ما تخافيش اسيدي. يا سير زكي شكا. لا شدها الدير. سير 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 سير.